اعملي ايدك كده ما هو وحطيها على دقنك. اهو اعملي ايدك كده اهو اعملي زي ما انا بعمل بالظبط ماشي. وحطيها على دقنك. جدع. اعملي ايدك كده وحطيها على دقنك. اهو يا بنتي حطيها على دقنك. يا بنتي زيي اهو حطيها على دقنك. ما بعمل زيك. طب هنعملها اخر مره. اعملي ايدك كده حطيها على دقنك. جدع. انت متاكده ان ده صح؟ اهو بقول لك حطيها على دقنك. اهو اعمل ايه؟ اعملي ايدك كده اهو حطيها على دقنك كده. مش عارفه اعمل ايه. انت حيرتيني. انت عاوزه تعملي كده وكده. ايه انت ده؟ بتقولي دقنك. طب كده دقنك يبقى كده. وانا بقول لك اعمليها كده طب ما انا عملت كده بتقولي غلط. وحطيها على دقنك. اهو انت شور